نقول لك انا ما عندي اي عقده، لانني كبرت في المغرب، والمغرب كان حمايه، كان ما كانش مستعمره، وشربت اللغة العربية في الكتاب، يعني في اللوحة والقران، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. لا، لغة فخامتك في الحديث ولغة الخطابات. لا، وبعدين تعليمي كان مزدوج، نفس الساعات نتاع اللغة العربية نفس الساعات نتاع اللغة الفرنسيه، فانا ما انتظرت استقلال الجزائر وما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من دبي دامت الدنيا، بحييكم ناسي وأهلي في المغرب من طنجة للكويرة. يعني شوفوا الرئيس بوتفليقة قال لك خدم اللغة العربية واللغة الفرنسية في المغرب. في المغرب الإنسان اللي كيشكر دايما المغرب، ماشي بحال دابا اللي جاينا. هذا أنا كنشوف غير من وجهه، كنشوفه بحال داكشي ديال زمان، كل الناس اللي قريتهم على قد حالهم وكيبغيو يهب.